المتساهم الآخر اسمه فيض الله بن جان آغا، وموضوعه باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. فليتفضل. الحمد لأهله والصلاة لأهلها، أما بعد. قال تعالى: إن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. أحبائي وأعزائي، وددت اليوم أن ألقي كلمة وجيزة حول الموضوع باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. إخوتي في الله، غزة العزيزة مرمى الجميع ومطمحهم، ينشدها الراعي والرعية والعلماء والعامة والرجال والنساء، فإنها ليست فقط قضية أرض مغتصبة، بل هي قضية عقيدة وقرآن ومقدسات. وها هو الله عز وجل يقول: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، فمن دافع عن غزة فقد دافع عن الأقصى، ومن تخلى عنها فقد خان مسر النبي صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، غزة مدينة محاصرة منذ سنوات، لا طعام كاف ولا دواء ولا كهرباء. غزة تنزف وأهلها يقتلون وبيوتهم تهدم وأطفالهم يشردون، والنار تأكل أجسادهم والدماء تسيل والأجساد تسحق تحت ركام البيوت. ويا للعجب، باكستان تحتفل بأن شوارعه تتزين والأغاني تشغل والألعاب النارية تطلق في السماء. باكستان يغني ويرقص في الاستقلال دوما، وفي غزة الطفل يبكي ألما. في باكستان الزينة والأضواء، وفي غزة الدماء والجراح. في باكستان يقبل الأب أبناءه في الاستقلال، وفي غزة يحملهم شهداء إلى القبور. أليست غزة منا؟ أليست فلسطين قضية كل مسلم؟ أليس في قلوبنا رحمة؟ فأي عقل وأي دين وأي قلب يسمح لنا أن نبتسم ونرقص وغزة تتألم وتبكي وتنزف بصمت؟ أين المسلمون؟ أين المجاهدون؟ أين حكام المسلمين؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. وما أحسن الشاعر في قوله حيث قال: يا أمة نامت وغزة تستباح، يا أمة نامت وغزة تستباح، لا خير في قوم إذا مات ملاح. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.